والحقيقة إنها طلعت ورقة سحر كان حد عامله. طبعا اتصدمت أنا وأمي وفضلنا نبص لبعض، وجريت على صاحبتي لأنها كانت حافظة القرآن وعلى دراية كبيرة من الأمور دي. حكيت لها على اللي حصل وقالت لي إزاي أتخلص من الورقة دي. ساعتها قالت لي احرقيها كلها وما تسيبيش ولا حتة فيها. وطبعا عملت اللي قالت لي عليه فورا. وبعد ما خلصت لقيت جوزي جه وبدري وعلى غير عادته، لأنه ما بيجيش في الوقت ده خالص. والمفاجأة الأكبر فرحتني جدا، لأنه كان جاي مبسوط وبيضحك، وهو كان خارج متعصب ومكتئب. والحمد لله من يومها رجعت السعادة والفرح لبيتي تاني. وطبعا القرب من ربنا هو أهم شيء في حياتنا. أنا بس حقيقي مش عارفة الناس اللي بتعمل سحر وأعمال دي بتستفيد إيه، لأن هو كده كده غصب عنهم اللي ربنا كاتبه هو اللي هيكون. لو حابين تكملوا القصة، اسم القصة موجود على الفيديو، وكمان في سهم تحت صورتي في الفيديو دوسوا عليه هيدخلكم القصة على طول.